أكلة عمرها 7000 سنة. كان القدماء المصريين وقت الفيضانات كان بيبقى فيه أسماك كتير موجودة، فكانوا عشان يحفظوها كانوا بيشيلوها ويملحوها، يعرضوها للشمس الأول وبعد كده يملحوها عشان تتحفظ لأطول فترة ممكنة. فكان الفسيخ بيتملح، وهو اسمه فسيخ علشان كان لما بيتحط فيه الملح اللحم بتاعه بيتفسخ ويتشقق من الداخل وبيبقى مفكك كده، عشان كده بقى اسمه فسيخ. هنعمله النهاردة ونوضب معاه سلطة رنجة بطريقة تجنن. علشان السلطة استخدمت فلفل ألوان، استخدمت الأحمر والفلفل الأصفر والفلفل الأخضر. ايه المميز في سلطة الرنجة؟ انها مش بتخليها ما فيهاش املاح زايدة، وكمان بتقلل الكوليسترول في الدم، بالاضافة انها كلها خضار يعني الياف وحاجات مفيدة، فلا بتبقى لذيذة جدا مع الرنجة. قطعت كمان بصلة واستخدمت كمان خيارايه وكده. السلطة بتاعتي بقت جاهزة. تقدري تستخدمي اي خضار موجود عندك او اي حاجة حابة تحطيها. بس السلطة لما تتعمل تتاكل على طول، يعني ما تتركنش، يعني مثلا ما اعملهاش واسيبها لحد ما يجي ميعاد الغدا، لا، وقت الغدا وتتحط على طول عشان لما بتتساب بتبقى فيها زفارة. استخدمت رنجة ابو السيد، اشهر واحلى نوع رنجة في مصر موجودة. وطبعا انا في السعودية، ولو انتوا في السعودية، لو حد بيتفرج عليا من السعودية وعايز يجيب رنجة سيبولي تعليق وانا اقول لكم انا بجيبها من عند مين. قطعت الراس كده والديل عشان اقدر ان انا اشيل الجلد بتاعها. طبعا لو في ناس بتحب انها تشويها على النار تشويها عادي مفيش مشكلة، بس هي كده كده السمكة مستوية ومدخنة، يعني مفيش مشكلة ان انت لو ما حطيتهاش على النار. الطريقة دي حلوة، ما بتخليش البيت كله مدخن بريحة الرنجة، مش بتبوظ البوتاجاز، لما بتتعرض على النار بتنزل الدهون والسمنة اللي فيها. طلعت بقى البطارخ كده، طبعا البطروخ من البطروخ اللي هو الخشن، بيبقى فيه بطروخ ناعم وبطروخ خشن. الخشن ده بيبقى تحفة قوي. فطلعته كده بقى على جنب، وبعد كده بشيل العمود بتاع السفة، بيطلع معايا بسهولة، بيطلع بكل الشوك اللي في الرنجاية. ما بتضطريش بقى تقعدي تشيلي شوكة شوكة بقى كده، فهو بيطلع كله على بعضه. شايفين؟ بس شلت بقى كده الجنب كده على الجناب على جنب، والبطن بتاعها بقى بشيل، بتطلع معاكي زي القشرة كده، الطبقة اللي بتبقى فيها. لو في اي شوك بقى كده شيليه من الجناب كده، بحيث ان هي محدش يتضايق وهو بياكل. كده خلصنا الرنجة. طبعا تبقي تفرشي كيس كده وانتي بتعملي علشان ما يزفرش المكان، وبعد ما تخلصي تروحي لما كده بكل سهولة وتدفني الجثة دي في قلب الباسكت على طول علشان الريحة. ننضف الفسيخية بقى. الفسيخية ما شاء الله جميلة، مش بشيل القشر بتاعها خالص من بره. لقيت طالع من بقها ديل كده، بطلع بشوف ايه، لقيتها واكلة سمكة ومتحدقة معاها. مش بنشيل بقى القشر بتاع الفسيخة من بره علشان الفسيخة ما تبقاش طرية معايا وتفضل رايحة جاية كده لما تيجي تاكليها ولا حاجة. بقص الراس وبتقطميها كده بتتقطم على طول، ونفتح البطن بتاعها ونشيل الديل. والله انا بشكر القدماء المصريين على الاختراع العظيم ده، يعني الواحد مش عارف من غير الفسيخ كان هيعمل ايه. احلى طريقه بقى لتنظيف الفسيخ في البطن بتاعته، طبعا ممكن تكحتيه كده بالسكينه، بس مش هتطلع معاكي كل الشوائب والحاجات اللي بتبقى في البطن. فاحلى طريقه هي ان انت تعمليه بمنديل كده، المنديل بيبقى ناشف، وطبعا التحديق بيبقى الفسيخه من جوه ناشفه، فبتلاقي الحاجه طلعت على طول معاكي بسهوله. فاحسن طريقه لتنظيف الفسيخ وقلبه من جوه هي المناديل. شايفين هنا من هنا؟ اعمل برضو بقى كده الجنب التاني بنفس الطريقة. وتبقى نضيفة، وكمان بتشيل بقى اي ريحة الزفارة اللي بتبقى بتاعة البطن دي، كمان المنديل بيخليها مش موجودة اصلا يعني. فتحت بقى البطن كده وشلت بقى السفة بتاعها العمود. انا عايزة اقول لكم ان انا وانا بعمل الفيديو انا عمالة طول الفيديو عمالة اغني. انا معرفش الفسيخ ده بيعمل فيا ايه الصراحة، وبيعمل في ناس كتيرة يعني. جميلة.
خلاص كده الفسيخ والرنجة بقوا جاهزين معايا، والسلطة انا مجهزاها ومقطعاها. هلم برضو الكيس زي ما قلت لكم كده. إيه الف فيه الحاجة واروح قافلاه برضو كده، ما زفرناش المكان ولا الترابيزة ولا اي حاجة، ولا اخلص اشيل الجوانتي تبقى مفيش اي ريحة فسيخ خالص. كل حاجة كده بقت جاهزة معايا. السلطة بقى هروح مقطعة عليها الرنجة. يعني كمية السلطة اللي انا استخدمتها كانت نص فلفلاية من كل لون، وطماطمية صغيرة وخياراية استخدمت عليهم رنجاية، قطعت عليهم رنجاية كاملة بالبطروخ بتاعهم. وهنجهز بقى الدريسنج بتاعها. عبارة عن نص كوباية كده أو ربع كوباية من الطحينة، عليهم معلقة من الخل وعصرة من الليمون، وهنقلبهم كده مع بعض فبيروحوا ماسكين كده. فبننزل عليهم بمية دافية علشان نفكها لحد ما نوصل للقوام اللي احنا عايزينه. وطبعا ما تنسوش اهم حاجة في الطحينة اللي بتديها طعم ونكهة مميزة فعلا، فص توم. التوابل ملح وفلفل وبس، وفص الثوم مهم جدا. خلاص كده بقت جاهزة معايا. هنزلها بقى على السلطة بتاعتي، واعصر عليها ليمون، وهتاكلوا ألذ سلطة رنجة بجد. تجنن، شكلها جميلة في الأكل وطعمها تجنن. رطبة كده وبترطب، مليانة ألياف. مش هتحسي بأي حاجة حادقة. جربوا الطريقة دي في سلطة الرنجة هتعجبكم قوي. ورشيت بقى شوية من الطحينة على الرنجة التانية اللي مخلية، بتديها طعم حلو طبعا بدل ما تبقى سادة كده. كده الأكل بقى جاهز معايا. سلطة الرنجة والفسيخ والرنجة المخلية. السردين أنا كنت محدقة قبل كده معاكم سردين، هحط لكم اللينك بتاعه تحت الفيديو. تعملوه. الفسيخاية زبدة حرفيا دايبة مستوية ملحمة، تجنن. لو وصلتوا في الفيديو لحد هنا شكرا لكم بجد، وقولوا لي بقى في التعليقات بتحبوا الفسيخ ولا الرنجة ولا بتحبوا الاتنين زيي. وبس خلاص. اللقطات اللي واخدينها كلها طبيعية، والأكتر